الناس اللي ننصحهم ما يتفرجوش la télévision في رمضان، وبين قوسين ما يتفرجوش les publicités في رمضان، هما اللي حاكم عليهم القهوه. Ah bon، علاش؟ Bon, tout simplement في رمضان يكثروا les publicités تاع القهوه. En plus في خاطري على بالك. إيه، ما تتفرجش les publicités في رمضان. Maman, maman, s'il te plaît, mets-nous l'Algérie pour voir des sketchs. Ok mon bébé. Oh, pourquoi il y a trop de pubs de قهوة et tout? علاش كاين بزاف les pubs تاع قهوه؟ Ouais. Ben, parce que les Algériens يحبوا يشربوا القهوه. Ah bon? Pourquoi? Parce que les Algériens مقلقين بزاف. Bon. Pourquoi? Parce que les Algériens هكداك de nature دايرين. Ah bon? Pourquoi? شوف، بديت تخلق في جدي دوك نجبد عليك. Ah bon? Pourquoi? يا ربي، نضرب لك جد باباك تشوف جد يماك، بالله عليا. Pourquoi, maman? او انتيك هذيك هي واحد يدير فيها سكتش وجات الصاله oh la publicité هادي ويبدا سكتش انتيك. شنو يسمى؟ واش دوكا les publicités هادو ما حبوش يخلصوا، عندهم 10 دقائق، كيفاش راح نديرو دوكا؟ ودوكا نتفرجو سكتش ولا لا؟ لا خلونا نتفرجو يا ربي. هاد les publicités ما حبوش يخلصوا، ودوك ما نتفرجوش السكاتش ولا وشنو؟ هم خلصوا، الله لا تربحهم. ودوكا واش رايكم نجوزو لفقرة micro trottoir باش ناخذوا اراء الناس في الناس اللي يتفرجوا la télévision في رمضان. Jingle. وليدو من فضلك حبينا نسقسوك. Oui. Est-ce que تتفرج la télé في رمضان؟ Télé نتفرج لك هذاك الفرطاس تاع داني في l'émission تاع le grand buteur، تقعدي بيا في انترنت. خويا من فضلك حبينا نسقسوك. تفضلي. Est-ce que انت تتفرج la télé في رمضان؟ La télévision؟ اه. انا نتفرج غير مواقيت الافطار ومواقيت الفطور والسحور، هذا ما كان. انت تشوف la télé في رمضان؟ La télévision يا حق تاع ربي ما نتفرج لا la télévision لا يديك لا يجيبك. انا نحب غير البقالات وشريط تاع الشؤون الدينيه. صح. Bon, l'épisode تاع اليوم تخلصت، j'espère تكون عجبتكم وما تقلناش عليكم، وما تنساوش اذا ما تفرجتوش كاع la télévision تفرجونا غير حنا. OK. Ok. 17.